أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهادة لا إله إلا الله أساس التوحيد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله عز وجل. من يقول لا إله إلا الله ابتغاء لوجه الله تعالى وخالصة لله وخاضعا له يرث أفضل الله عز وجل. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله قد حرم عليه النار. وقال في حديث آخر ما معناه أن الله عز وجل سيحرم عليه النار. وهذا هو التعليم الذي جاء به الأنبياء كلهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله وحده لا شريك له. فهذا هو تعليم الأنبياء كلهم. ولكن لسوء الحظ إن أقوام هؤلاء الأنبياء أنفسهم الذين أعطوا هذا التعليم نسوه وجعلوه وسيلة الشرك مباشرة أو غير مباشرة. ونسوا التعليم الحقيقي. نحن سعداء لأن الله عز وجل وفقنا للانضمام إلى أمة النبي صلى الله عليه وسلم وأعطانا تعليما قضى على الشرك كليا. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم التوحيد الحقيقي، وبذلك ساعدنا على تحسين دنيانا وعقبانا. فمن عمل بتعليم النبي صلى الله عليه وسلم الحقيقي وأقر بوحدانية الله عز وجل بإخلاص القلب ورث أفضل الله عز وجل وينال نصيبا من شفاعته صلى الله عليه وسلم أيضا. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم عن شفاعته أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. إذن إن الإقرار بلا إله إلا الله بصدق القلب ضروري للاستفادة من شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم.
ومن لم تكن في قلبه شائبة من شوائب الدنيا جس نے اپنے خالص دل یا هو الذي ينال نصيبا من شفاعته صلى الله عليه وسلم. لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوگا، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے خالص دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا إن النبي صلى الله عليه وسلم هو النبي الأخير والكامل الذين أعطاه الله عز وجل حق شفاعة، والإيمان به صلى الله عليه وسلم أيضا ضروري بحسب أمر الله عز وجل. اور کامل نبی ہیں. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذه المكانة بنفسه قائلا: آپ پر ایمان بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ضروری ہے، اور آپ ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. فرمایا کوئی شخص ایسا نہیں جو صدق کے دل سے لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی وقد ورد في رواية لا إله إلا الله فقط، وفي رواية أخرى لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. محمد رسول اللہ بھی شامل ہے. بس اب توحید کا اقرار اور اعلان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے إذن إن إقرار التوحيد لا يمكن الآن بدون الإقرار بكون النبي صلى الله عليه وسلم نبيا أخيرا وكاملا. آپ ہی ہیں جنہوں نے اپنی امت میں إن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أعلن بالقضاء على الشرك كليا في أمته، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے اس شخص سے مکمل وقد أبدى الله عز وجل ورسوله براءة كاملة من الذي يرتكب أدنى نوع من الشرك. اظہار کرنے والا ہو، مگر باوجود اس کے ومع ذلك يوجد في المسلمين أناس يرتكبون شركا خفيا وقد منع الله ورسوله منه بشدة. فی شرک کے مرتکب ہیں جن کی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے نحن الأحمديون سعداء إذ وفقنا الله عز وجل لمعرفة إمام هذا العصر والخادم الصادق لرسول الله صلى الله عليه وسلم، کے امام اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق ذلك الإمام الذي بين لنا أوامر القرآن الكريم بحكمتها وعمقها. جنہوں نے اسلامی احکام کو کھول کر ان کی گہرائی اور حکمت کے ساتھ فحين أخبرنا بعمق لا إله إلا الله أخبرنا أيضا إلى جانب ذلك عن مكانة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، کے مقام کے بارے میں بھی ہمیں بتایا. اس اپنے سلسلے میں حضرت مسیح علیہ السلام کے بعض اقتباسات پیش کروں گا. والآن سأسرد بهذا الشأن بعض المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه السلام التي تلقي ضوءا على هذا الموضوع بكل جلاء وتوجه أنظارنا إلى كيفية فحصنا لأنفسنا مدركين عمق هذا المضمون. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے فرمودہ الیوم اکملت لقد شرح الله بنفسه قوله اليوم أكملت بأن وجود هذه العلامات الثلاث فيه أمر محتوم. میں تین نشانیوں کا ہونا از بس ضروری ہے. اب بیان کر رہے تھے وہ نشانیاں. لقد ذكر عليه السلام من قبل هذه الأصول، وذكر الأصل الأول أصله ثابت، والأصل الثاني هو سے قائم ہے. دوسری نشانی ہے فروح وفرعها في السماء، کہ اس کی شاخیں آسمان کی بلندی تک پہنچی ہوئی ہیں. تیسری نشانی والأصل الثالث هو تؤتي أكلها كل حين، فالإسلام هو الدين الوحيد الذي هو مصداق هذا المعيار. تازہ پھل دیتی. وہ اسلام على أي حال يقول المسيح الموعود عليه السلام شارحا الأصل الأول بہرحال أصلها ثابت. وضاحت کرتے ہوئے جو پہلی نشانی آپ فرماتے ہیں إن الأصول الإيمانية التي هي العلامة الأولى ويراد بها شهادة لا إله إلا الله جس سے مراد کلمہ لا الہ الا اللہ قد ذكرت في القرآن الكريم مفصلا بحيث لو كتبت جميع الأدلة لما وسعتها بضعة أجزاء الكتاب أيضا. نشانی لا الہ الا اللہ ہے.
فسأكتبها قليلا منها على سبيل المثال. يقول الله تعالى في سورة البقرة: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أي إن جميع الأشياء المذكورة هنا هي آيات على وجود الله وتوحيده وإلهامه وكونه قادرا على كل شيء. لاحظوا الآن كيف استدل الله سبحانه وتعالى على المبدأ الإيماني هذا بواسطة قانونه في الطبيعة، أي بواسطة خلقه الذي يوجد في الأرض والسماء، والذي بالتدبر فيها يتبين بجلاء بحسب منطوق هذه الآية أن لهذا العالم خالقا أزليا وكاملا وواحدا لا شريك له وقادرا على كل شيء ومرسل رسله إلى الدنيا. والسبب في ذلك أن جميع أنواع خلق الله وسلسلة نظام العالم الذي نراه بأم أعيننا يوحي بجلاء أن هذا العالم لم يأتي إلى حيز الوجود من تلقاء نفسه، بل له موجد وخالق. ومن صفاته الضروريات أن يكون رحمانا ورحيما وقادرا على كل شيء وواحدا لا شريك له، أزليا وأبديا وجامعا لجميع الصفات الكاملة ومنزل الوحي أيضا. إذن إن لا إله إلا الله لا ينشئ فقط فكرة معبود واحد في القلب، بل يرسخ أيضا في القلب أن إلهنا هو الإله الذي موجود من الأزل وسيبقى إلى الأبد، وهو خالق كل مخلوق، وبإذنه فقط يجري نظام هذا الكون، ويجب أن نخضع أمامه وحده بشأن جميع الحاجات. فحين يرتقي الإيمان إلى هذه الحالة يصبح كاملا ولا تشوبه شائبة شرك. وعن هذا الإيمان يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن نار جهنم محرمة على المؤمنين بلا إله إلا الله مخلصين. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام: ليكن معلوما عن الاستعانة أن الله وحده يستحق أن يطلب منه الاستمداد، أي أن الله تعالى وحده يستحق أن يستعين به الإنسان، وهو وحده القادر على الإعانة، وهو الذات الكامل الذي يجب أن يستعان به، ولا يحق ذلك لغيره لأنه لا يقدر على الإعانة أحد سواه. وهذا ما أكد عليه القرآن الكريم فقال: إياك نعبد وإياك نستعين. فأورد أولا الصفات الإلهية: الرب والرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ثم علم إياك نعبد وإياك نستعين، أي نطلب النصر أيضا منك لهذه العبادة، إذ لا نقدر على عبادتك دون إعانتك. من هنا تبين أن الله عز وجل وحده يستحق
ولا يملك هذا الحق إنسان أو حيوان ودابة أو طير، وليس لأي مخلوق آخر هذا الحق في السماء ولا في الأرض، غير أنه قد أعطي أهل الله ورجاله هذا الحق في الدرجة الثانية وعلى سبيل الذلية. فبإذن الله عز وجل يتم نصرهم نتيجة داعيتهم. لا ينبغي لنا أن نخترع من عند أنفسنا أي شيء، بل يجب علينا أن نكون ضمن ما قال الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم، وهذا ما يسمى الصراط المستقيم. وهذا الأمر يمكن فهمه جيدا من كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالواضح من جزئها الأول أنه يجب أن يكون الله عز وجل هو وحده محبوب الإنسان ومعبوده ومطلوبه. أما الجزء الثاني فهو إظهار لحقيقة رسالة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يقول حضرته عليه السلام: إن سنة الإلهية المستمرة منذ خلق الإنسان وإلى أن يفنى وجوده هي أنه عز وجل يحمل توحيد دوما. إن جميع الأنبياء الذين أرسلهم الله عز وجل إنما بعثوا لترسيخ عبادته في الدنيا بالقضاء على عبادة الناس والمخلوقات الأخرى، وكانت غايتهم الوحيدة أن يتجلى في الأرض مضمون لا إله إلا الله كما يتجلى في السماء. وإن أعظمهم شأنا هو ذلك الذي أكثرهم جلاء لهذا المعنى، والذي كشف عن ضعف الآلهة الباطلة وأظهر تفاوتهم بالعلم والقوة. وبعد أن برهن على كل هذه الأمور ترك لذلك النصر المبين تذكارا خالدا هو لا إله إلا الله محمد رسول الله. وإنه لم يدعي أن لا إله إلا الله دون ما دليل، بل دعم هذه الحقيقة أولا بالبراهين القوية، وكشف خطأ الشرك بالأدلة الدامغة، ثم لفت أنظار الناس إلى أن لا إله إلا الله الذي حطم قواهم كلية وكسر تكبركم تماما. فتذكارا لهذه الحقيقة الثابتة علمنا تلك الكلمة المباركة الخالدة لا إله إلا الله محمد رسول الله. عند فتح مكة لاحظ آلاف الوثنيين أفضلية لا إله إلا الله، فحين سأل النبي صلى الله عليه وسلم أبا سفيان: ألم تتجلى عليك حقيقة لا إله إلا الله حتى الآن؟ قال: بلى، قد أدركت تماما أنه لو كان هناك إله غير الله عز وجل لنصرنا قليلا. قد وضعنا هنا 360 صنما نعبدها، كان يجب أن تنصرنا بعض الشيء. ثم قال حضرته ردا على اعتراض أحد المعارضين: وقولك إن من تعاليم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أن من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله غفرت له ذنوبه. هذا حق تمام وحقيقة ثابتة، أي أن ما تقول بأن الذنوب تغفر هو صواب تماما وحق. فالذي يعد الله عز وجل واحدا لا شريك له ويؤمن بأن الله القادر الأحد هو الذي أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم ويموت على هذه الكلمة فسينال النجاة. فلن ينجو أحد تحت السماوات بانتحار أحد، فهو من المستحيل.
ومن يكون أكثر جنونا ممن يعتقد بذلك. أي لا تتحقق النجاة بموت أحد من أجلكم، إنما النجاة بشهادتين. ولكن الاعتقاد بأن الله وحده لا شريك له وهو رحيم، وأنه أرسل رسوله صلى الله عليه وسلم رحمة لخلقه ليخرجه من الظلمات إلى النور، اعتقاد يبعد يقينا ظلمات الروح وأهواء النفس وتحل محلها الوحدانية. ثم يحيط بالقلب كله حماس عظيم للوحدانية، وتبدأ حياة الجنة من هذه الدنيا. يجب إدراك حقيقة لا إله إلا الله محمد رسول الله، عندها تبدأ حياة فردوسية في هذه الدنيا. كما ترون أن الظلمة تنخشع بمجيء النور، كذلك عندما يقع ظل لا إله إلا الله النوراني في القلب تنعدم أهواء النفس الظلامية. إن حقيقة الذنب هي أن تصرخ الأهواء النفسانية بفعل شائبة من التمرد، ويدعى الإنسان مذنبا في حال المضي في سبيلها. ويتبين معنى لا إله إلا الله من مصادر اللغة العربية هو لا مطلوب لي ولا محبوب لي ولا معبود لي ولا مطاع لي إلا الله عز وجل. وإذا تحققت هذه الحالة فمن المؤكد أن الحياة تصبح جنة، وتبدأ ظهور وسائل المغفرة في هذه الدنيا بالذات. ثم قال حضرته عليه السلام موضحا كلمة لا إله إلا الله أكثر: الحق أن الله تعالى أعطى أحكاما كثيرة، ومنها ما لا يتيسر العمل به للجميع، ومثالها الحج، فهو واجب على من استطاع إليه سبيلا، فهو غير واجب على كل واحد. ويجب أن يكون السبيل آمنا، وأن يكون معاش معقول مهيأ لمن خلفه من ذويه، أي أن أهل البيت الذين يتركهم المرء خلفه يجب أن يوفر لهم الأكل والشرب، ولا يجوز أن يخرج إلى الحج تاركا أهل بيته جياعا. فإذا تحققت مثل هذه الشروط عندها يمكن للمرء أن يحج. وكذلك الزكاة أيضا لا يؤديها إلا صاحب النساب. كذلك تحدث تغيرات في الصلاة أيضا، فهي تقصر في السفر وتجمع في المرض وسفر. ولكن هناك شيء لا تغير فيه قط، وهو لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا هو الأصل، وأما ما سواه فهو من مكملاته. فالتوحيد لا يكتمل ما لم يلتزم المرء بالعبادات، أي إذا لم تعبدوا الله فلن تكونوا موحدين ولن تؤدوا حق لا إله إلا الله. والمراد من ذلك أن القائل بلا إله إلا الله لا يكون صادقا في إقراره ما لم يثبت عمليا أنه لا مطلوب له ولا مقصود في الحقيقة إلا الله، فهذا هو شرط الإيمان. ولا يكفي الإقرار باللسان فقط. إذا قلتم أنه لا إله إلا الله فلابد لكم من إثبات ذلك بأعمالكم واستجابتكم لأوامر الله وعبادته، وأداء حقوق الله وحقوق العباد، لأن الله عز وجل قد أمر بذلك. ويجب العمل بأوامر المحبوب والمقصود والمطلوب، عندها يصبح الإنسان عاملا حقيقيا بكلمة لا إله إلا الله ومؤمنا بها. وإذا حصل ذلك في الحقيقة وكان إيمانه وعمله يثبتان صدق إقراره لن يعد كاذبا عند الله في هذا الإقرار، أي إذا تمكن من ذلك فلن يعد كاذبا. إذا احترقت الأشياء المادية كلها وأصابها الفناء بإيمانه وقوله لا إله إلا الله
وبقي الله عز وجل وحده مطلوبا ومقصودا ومحبوبا فقد تحقق إيمانه، وعندئذ يتفوه بلسانه لا إله إلا الله. أما القسم الثاني من هذه الشهادة أي محمد رسول الله فهو من أجل النموذج، لأن كل شيء يصبح سهلا نتيجة النموذج والنظير. الأنبياء يأتون لإظهار أسوتهم، أما النبي صلى الله عليه وسلم فكان جامعا لنماذج الكمالات كلها، لأن نماذج جميع الأنبياء مجتمعة فيه. لقد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم المفهوم الحقيقي للا إله إلا الله، أي أنه صلى الله عليه وسلم عمل بأحكام الله تعالى فشرحها ففسرها بصورة صحيحة، وكان صلى الله عليه الأسوة الكاملة التي أراد صورة لا إله إلا الله والعمل بها على وجه أكمل. ثم ينصحنا المسيح الموعود عليه السلام فيقول إن البيعة الشكلية لا تجدي نفعا، والتوفيق لمثل هذه البيعة النافعة أمر صعب، إنما ينال المرء نصيبا منها إذا تعلق بمن بايع على يده بكامل الحب والإخلاص متخليا عن وجوده كلية، أي لا تنفعهم البيعة إلا إذا صرتم بكل محبة وإخلاص مع الذي بايعتموه. لقد ظل المنافقون غير مؤمنين مع أنهم بايعوا ظاهريا ولم يتحلوا بحب وإخلاص حقيقيين، فلم ينفعهم قولهم بأفواههم لا إله إلا الله. فتقوية هذه الأواصر أمر بالغ الأهمية. إذا كان المريد لا يقوي هذه الصلات أو لا يسعى لذلك فلا جدوى من شكواه وتأسفه. لابد من تقوية علاقة الحب والإخلاص مع المرشد والتصبغ بصبغته في قدوته ومعتقداته قدر المستطاع. النفس تمني الإنسان بطول عمره، أي يرى الإنسان أن عمره طويل ولا زال كثيره باقيا لأنه لا يزال شابا، وهذه خدعة منها، لا ضمان للعمر. فسارعوا إلى الصلاح والعبادة والمحاسبة من الصباح إلى المساء، أي يحاسب المرء نفسه ليرى ماذا يعمل وإلى أي مدى يعمل بلا إله إلا الله. هذا ما نصحنا حضرته عليه السلام، ثم نبهنا حضرته عليه السلام إلى ضرورة فهم معنى لا إله إلا الله وسعي لأداء حقها، فقال: لا أقصد أن يكون المسلمون كسالى، أي لا أقصد أنه كفى بهم أنهم نطقوا بشهادة ثم يمكنهم أن يتكاسلوا. لا يجعل الإسلام أحدا كسولا، كلا، بل ينبغي أن ينشغلوا بتجارتهم ووظائفهم، ولكني لا أرضى بأن لا يوفروا شيئا من أوقاتهم لله عز وجل. لا شك أنهم ينطقون بشهادة لا إله إلا الله، ولكنهم لا يوفرون وقتا لأداء حق الله تعالى من شدة انشغالهم بالدنيا، فليتاجروا وقت التجارة ولكن مع خوف الله وخشيته، لكي تتسبغ تجارتهم أيضا بصبغة العبادة، ولا يتركوا الصلوات عند مواقيتها، وأن يؤثروا الدين في كل أمر. لابد من إيثار الدين، وهذا ما نتعهد به في عهدنا في البيعة، أننا سنؤثر الدين على الدنيا، ولا تكون الدنيا هي جل همهم، بل يكون الدين هو غايتهم المنشودة، وعندها ستتحول أشغال الدنيا أيضا إلى أعمال الدين. انظروا كيف أن الصحابة لم يتركوا الله عز وجل في أحلك الظروف وأصعبها. إن وقت القتال وضرب السيوف وقت خطير جدا، بحيث يصاب المرء بقلق شديد بمجرد تصوره، ولكن الصحابة ما غفلوا عن الله عز وجل في ذلك الوقت العصيب الذي هو وقت الفورة الحماس والغضب، ولم يتركوا الصلوات بل لجوا إلى الدعاء. أما اليوم فمن سوء حظ المسلمين أن زعماءهم يبذلون أقصى جهودهم ويلقون خطبا رنانة كثيرة حيث يتحدثوا عما يتعلق بلا إله إلا الله، ويعقدون اجتماعات وندوات، ويدعون القوم للنهوض والتقدم، ويفعلون كل ذلك ولكنهم غافلون عن الله عز وجل، بحيث لا يفكرون فيه أبدا ولو بدون قصد. وما داموا قد صاروا للدنيا كلية، فكيف يرجى أن تكلل جهودهم بنجاح؟ إنما سعيهم للدنيا
إنما سعيهم للدنيا، بينما يستخدمون لنيلها اسم الإسلام واسم دين الله عز وجل. اعلموا أن التقدم لن يتأتى من دون أن يسري لا إله إلا الله في القلوب والأرواح، وما لم تصبح كل ذرة من الكيان منورة بنور الإسلام وخاضعة لحكم الإسلام. فإذا كنتم تريدون إحراز الرقي فلا بد لكم أن تدركوا مفهوم لا إله إلا الله، ولا بد أن تجعلوا الله عز وجل لا الدنيا جل همكم. ثم يذكر حضرته عليه السلام حقيقة كلمة الشهادة ومعانيها وكيف ينبغي أن نفهمها ونعمل بها، فيقول: لقد قلت مرارا بأنه يجب أن لا تفرحوا على أنكم تسمون مسلمين وتعتقدون بلا إله إلا الله. الذين يقرؤون القرآن ويعرفون جيدا أن الله لا يرضى بالقيل والقال باللسان فقط. ولا تنشوا في الإنسان ميزة بمجرد الكلام ما لم تكن حالته العملية صحيحة. إن الكلام باللسان المجرد لا يعني شيئا، والشيء الحقيقي هو العمل. ولا يحدث تقدم ما لم تكن حالة العملية صحيحة. لقد أتى على اليهود أيضا وقت حين لم يبقى فيهم إلا إطالة اللسان، واكتفوا بالكلام باللسان فقط، فكانوا يقولون بألسنتهم كثيرا ولكن كانت قلوبهم مليئة بأفكار سيئة ومواد سامة كثيرة. لذلك أنزل الله عز وجل على هؤلاء القوم أصناف العذاب وصب عليهم ألوان المصائب وأذلهم حتى جعلهم قردة وخنازير. يجب التأمل هنا. ألم يكونوا مؤمنين بالتوراة؟ كانوا يؤمنون بها حتما، وكانوا يؤمنون بالأنبياء أيضا، ولكن الله عز وجل لا يرضى بأن يؤمنوا باللسان فقط دون أن توافق قلوبهم ألسنتهم، أي أنهم يتفوهون بألسنتهم ولا تتفق معها قلوبهم. يقول حضرته عليه السلام: يجب التذكر جيدا أن الذي يقول باللسان أنه يؤمن بالله واحدا لا شريك له ويؤمن بنبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كذلك يؤمن بالأمور الإيمانية الأخرى، ولكن إذا كان هذا الإقرار مقتصرا على اللسان فقط ولا يعترف به القلب لكان كلاما محضا. لا يكفي الكلام بالأفواه ما لم يخرج الصوت من القلوب، ولن يكون ذلك مدعاة للنجاة قط ما لم يؤمن قلب الإنسان. والمراد من الإيمان هو أن يظهر كل هذا بعمله، وإلا لن تستقيم الأمور. ما هي الحالة العملية؟ إنما هي العمل بأحكام الله تعالى الواردة في القرآن الكريم بكل وضوح. يقول حضرته عليه السلام: أقول صدقا وحقا بأنه لا ينال المراد الحقيقي ما لم يتوجه الإنسان إلى الله نابذا كل شيء وراء ظهره، ويؤثر الدين على الدنيا على وجه الحقيقة، أي لن يتحقق شيء بمجرد التعهد، بل لا بد من إيثار الدين على الدنيا. يقول حضرته عليه السلام: تذكروا أن الإنسان يستطيع أن يخدع الناس، فيمكن أن ينخدع نظرا إلى أنه يصلي 5 صلوات ويكسب الحسنات. إن الناس عندما يرون أحدا يأتي المسجد ويؤدي النوافل يقولون إنه ملتزم بأداء الصلوات 5 في المسجد، وعندما يرون أحدا يعمل حسنة أخرى أو يدفع التبرعات فيقولون عنه إنه رجل صالح وعليه، فيمكن أن ينخدع الناس. ولكن الله عز وجل لا ينخدع أبدا، لذا يجب أن تكون الأعمال ناتجة عن الإخلاص، وهذا ما ينشئ الصلاحية والجمال فيها.
ما معنى كلمة الشهادة التي نقرأها كل يوم؟ معناها أن الإنسان يقر بلسانه ويصدق بالقلب بأنه لا معبود لي ولا محبوب ولا مقصود إلا الله، وهذا ما ذكر سابقا أيضا. إن كلمة إله تعني المحبوب والمقصود والمعبود الحقيقي، أي ينبغي أن يحب الإنسان الله تعالى أكثر من كل شيء، وأن يكون هو مقصوده الحقيقي الذي ينبغي أن يسعى للوصول إليه، وأن لا يكون هدفه تحقيق الغايات الدنيوية، وأن يعبده وحده، وأن لا يكون فيه شرك ولو بشكل خفي. قال حضرته: إن كلمة إله تعني المحبوب والمقصود والمعبود الحقيقي. هذه الكلمة التي علمها المسلمون ملخص تعليم الإسلام كله، لأن حفظ الكتاب الكبير والمبسوط ليس سهلا، لذا فقد علمت هذه الكلمة لكي يجعل الإنسان لب التعليم الإسلامي نصب أعينه دائما. وما هو اللب؟ هو لا إله إلا الله، أي لا معبود لي ولا مطلوب ولا مقصود ولا محبوب إلا الله. وما لم تنشأ هذه الحقيقة في الإنسان فلا نجاة له حقا. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، أي من قالها بصدق القلب دخل الجنة. يخطئ الناس حين يظنون أن الإنسان يدخل الجنة بترديده الكلمة كالببغاء. لو كانت حقيقته مقتصرة على ذلك فقط لبطلت الأعمال كلها. لو كان ترديد لا إله إلا الله يكفي لدخول الجنة لما كانت هناك حاجة للأعمال ولا لجميع الأوامر المفصلة في القرآن الكريم، ولا صارت الشريعة لغوا والعياذ بالله. بل حقيقتها أن يدخل المفهوم الذي وضع فيها قلب الإنسان في صورة عملية، وعندما يتحقق ذلك في أي إنسان يدخل الجنة في الحقيقة، أي إذا أدرك الإنسان حقيقة الكلمة لا إله إلا الله دخل الجنة، ليس بعد الممات بل يدخلها في هذه الحياة. كان حضرته يتحدث ذلك في موضع، فنقلت جريدة أخرى بعض الأمور الأخرى أيضا، فكتبت: قال عليه السلام: لا علاقة لله بالكلمات بل يرى ما في القلوب. المراد من ذلك أن الذين يدخلون مفهوم هذه الكلمة في قلوبهم في الحقيقة وتترسخ عظمة الله عز وجل في قلوبهم كليا يدخلون الجنة. عندما يعتقد أحد بكلمة الشهادة حقا لا يبقى أحد حبيبا عنده إلا الله. إذا أقر بكلمات الشهادة بصدق فلا يمكن أن يكون أحد محبوبا ومعبودا يعبده سرا غير الله عز وجل، ولا معبودا سوى الله، ولا أحد مطلوبا إلا الله عز وجل. لا يطلب إلا رضا الله عز وجل. إن مقام الأبدال والأقطاب والأغواث هو أن يؤمن المرء من الأعماق بكلمة الشهادة لا إله إلا الله ويعمل بمفهومها الحقيقي. ثم قال حضرته عليه السلام في هذا الصدد: صحيح تماما ويفهم بسهولة أنه إن لم يكن للإنسان محبوب ومقصود سوى الله فلا يؤذيه ألم ولا مصيبة. إذا فهم الإنسان أن مصائبه هي لوجه الله فلا يشعر بالأذية ولا يقلق لها، لأنه يعلم أن الله عز وجل يأتي لنصرة وليه ويهب له السكينة في بعض الأحيان بل في كثير من الأحيان. هذا هو المقام الذي يناله الأبدال والأقطاب. إذا كان الهدف فوزا بالله
وليس فوزا بالدنيا فلا يكون قلقا. لقد فهم صحابة هذه النقطة، ولا يعني أن القطب والأبدال والخاصة فقط ينالون هذا المقام، بل معظم الصحابة نالوا هذا المقام وفهموا هذه النقطة. لذلك أمرنا الله تعالى أن نقتدي بالصحابة. لا تظنوا أن الأمر لدينا يقتصر على أننا لا نعبد الأصنام. وبعد أن ذكر بأن هذا المقام عظيما جدا، قال لعامة الناس أن يكفيهم القول بأننا لا نعبد الأصنام، بل إننا نعبد الله وحده. واعلموا أن عدم عبادة الإنسان للأصنام هي درجة الدنيا. فالهندوس الذين لا يعلمون الحقائق أيضا تركوا عبادة الأوثان الآن، أي مع أنهم لا يعرفون مفهوم العبادة وحقيقة وحدانية الله، برغم من ذلك يتركون عبادة الأصنام. ليس المراد من المعبود أن يعبد المرء إنسانا أو أوثانا فقط، بل هناك آلهة أخرى أيضا. ليس الشرك أن يعبد المرء إنسانا أو أوثانا فقط، بل هناك آلهة أخرى غير هذه الآلهة الظاهرية. وهذا ما قال الله تعالى في القرآن الكريم أن أهواء النفس ومغرياتها أيضا آلهة. أهواء النفس ومغرياتها أيضا تصبح آلهة حين تقابل الله وتبعد المرأة عن كلمة لا إله إلا الله. فالذي يعبد نفسه أو يتبع أهواءه وأطماعه ويكاد يموت في هذا السبيل أيضا مشرك ويعبد الأوثان. إن حرف لا هنا أي في كلمة الشهادة لا يفيد نفي الجنس فحسب، بل ينفي الآلهة من كل نوع. أي حين يقول لا إله إلا الله فلا ينفي الآلهة الظاهرة فقط أو الأشياء المادية فقط، بل كل شيء يجعله المرء مقابل الله. فهذا يظهر أنه لا يؤمن بالله تعالى حقيقة. فقال حضرته عليه السلام: ينفي الآلهة من كل نوع، سواء أكانت في النفس أو في الآفاق، وسواء أكانت كامنة في القلب أو كانت أوثانا ظاهرية. فمثلا إذا اعتمد أحد على الأسباب فقط فهي أيضا نوع من الوثن. إن مثل الوثنية كمثل السل الذي يقتل ضحيته داخليا. الأوثان العادية تعرف بسهولة والتخلص منها أيضا سهل. وأرى أن آلاف بل مئات الآلاف من الناس قد تخلوا عنها ولا يزالون يتخلون. ألم يسلم الكثير من الهندوس في هذا البلد الذي كان مليئا بهم؟ أولم يتركوا الوثنية؟ هؤلاء المسلمون كانوا عبدة الأوثان فأسلموا. وهناك بعض الفرق من الهندوس أيضا الذين لا يعبدون الأوثان الآن، ولكن مفهوم الوثنية لا يقتصر على ذلك فحسب. صحيح أن الناس تركوا عبادة الأوثان بصورة ظاهرية، ولكنهم ما زالوا يتأبطون آلاف الأوثان. والذين يدعون الفلاسفة وعلماء المنطق أيضا لا يستطيعون أن يخرجوا الأوثان من بواطنهم. الفلاسفة وعلماء المنطق الذين يقدمون كثيرا من الأمور الفلسفية والأدلة المنطقية، ولكن في قلوبهم أوثانا، إذ يتبجحون بعلمهم فيجعلونه وثنا ويجعلون نظرياتهم أوثانا لهم. لا يستطيعون أن يخرجوا هذه الأوثان من قلوبهم. الحق أن هذه الجراثيم لا يمكن أن تخرج إلا بفضل الله عز وجل. إنها جراثيم دقيقة جدا، وهي الأكثر ضررا في غيرها. والذين يتعدون حقوق الله وحدوده متأثرين بأهواء النفس ويتلفون حقوق العباد ليسوا جاهلين، بل ألوف منهم علماء ومشايخ، وكثير منهم يدعون فقهاء وصوفياء، ومع ذلك تراهم مصابين بكل هذه الأمراض.
إذا كانوا لا يؤدون حقوق العباد فحينها أيضا ينسون مفهوم لا إله إلا الله. إن اجتناب هذه الأوثان هي شجاعة بعينها، ومعرفتها هي الفطنة والعقل. لعلكم ترون كبار الناس وتحسبونها كبار صلحاء، ولكنهم أيضا يكنون في أنفسهم أوثانا. واجتناب هذه الأوثان الباطنية هو الشجاعة. وإذا أدى المرء حقوق الله وحقوق العباد بشكل كامل، تبين أنه قد فهم معنى لا إله إلا الله، وهذه هي شجاعة. هذه الأوثان هي التي تسبب النفاق بين الناس وتسفك دماء الآلاف. يغصب الأخ حق أخيه، كذلك تصدر بسبب ذلك آلاف سيئات كل يوم وفي كل حين وآن. وقد اعتمدوا على الأسباب بحيث اعتبروا الله عز وجل كعضو معطل. هناك قلة قليلة جدا من الذين أدركوا مفهوم التوحيد الحقيقي. ولو قيل لهم ذلك قالوا فورا: ألسنا مسلمين؟ ألا ننطق بشهادتين؟ من المؤسف أنهم يظنون أن النطق بشهادتين باللسان يكفي. أقول باليقين إنه لو علم الإنسان حقيقة كلمة الشهادة والتزم بها عمليا لتقدم تقدما عظيما وشاهد عجائب قدرات الله عز وجل. يعلم جيدا أن المقام الذي أنا قائم عليه ليس مقام ناصح عادي، ولست قائما لسرد قصص وحكايات، بل قمت لأداء شهادة، وسوف أبلغ الرسالة التي كلفني الله عز وجل بها، ولا يهمني هل يسمعها أحد أم لا ويقبلها أم لا. أنتم الذين ستسألون عن ذلك وتجيبون، وما علي إلا أن أؤدي واجبي. أعلم أن كثير من الناس داخلون في جماعتي ويقرون التوحيد أيضا، ولكني أقول بكل أسف إنهم لا يؤمنون. الذي يغصب حق أخيه أو يخون أو لا يكف عن سيئات أخرى لا أرى أنه يؤمن بالتوحيد، لأن التوحيد نعمة إذا نالها الإنسان فلا تلبث أن تحدث فيه تغيرا خارقا للعادة، أي يجب أن يحدث تغيير طيب في من يؤمن بالتوحيد، فلا تبقى فيه أوثان البغض والحقد والحسد والرياء وغيرها، وينال قرب الله عز وجل. وهذا التغير لا يحدث فيه ويصبح موحدا صادقا إلا حين يتخلص من الأوثان الباطنية الخفية من كبر وعجب ورياء وحقد وعداء وحسد وبخل ونفاق ونكث عهد وغيرها. وما دامت هذه الأوثان موجودة بداخله فأن له أن يكون صادقا في قوله لا إله إلا الله. في رمضان هذا يجب على كل واحد منا أن يسعى ليطهر باطنه من هذه الأوثان أيضا، لكي يدرك المفهوم الحقيقي لكلمة لا إله إلا الله ويؤمن بها. ثم قال عليه السلام: لأن المقصود منه هو نفي الاتكال على ما سوى الله عز وجل. من المؤكد تماما أن قول المرء بلسانه فقط إني أؤمن بأن الله وحده لا شريك له لا ينفعه شيئا، لأنه ينطق بشهادتين باللسان من ناحية، ومن ناحية أخرى لو وقع بعد ذلك فورا أمر ينافي طبعه فلا يلبث أن يتخذ الغيظ والغضب إلها له. أقول مرة أخرى: تذكروا دائما أن هذه الآلهة الخفية ما دامت موجودة فيكم فلا تتوقعوا أبدا أنكم ستبلغون المقام الذي يبلغه الموحد الحقيقي. فكما أن الفئران إذا بقيت موجودة في الأرض فلا تظنوا أنكم في مأمن من الطاعون، كذلك فإن هذه الفئران أي فئران السيئات ما دامت موجودة فيكم فإن الإيمان في خطر. فاسمعوا جيدا واعوا ما أقول لكم وسعوا للعمل به. ثم قال عليه السلام: ملخص كلامي عن كلمة الشهادة هو
أنه يجب أن يكون الله عز وجل هو معبودكم ومحبوبكم ومقصودكم، ولن تنالوا هذا المقام إلا إذا تطهرتم من كل أنواع السيئات الباطنية وأخرجتم الأوثان التي في قلوبكم. وفقنا الله جميعا لأن نسعى وندعو في الأيام الباقية من رمضان خاصة لكي نتطهر من كل السيئات الموجودة في بواطننا، وأن نجتنب كل نوع من الشرك الخفي، ونخرج كل نوع من الأوثان من قلوبنا، وأن يكون الله وحده معبودنا ومقصودنا ومحبوبنا، وأن ندرك حقيقة لا إله إلا الله، وأن نجعل الأسوة الحسنة التي قدمها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نصب أعيننا ما دمنا أقررنا بأن محمدا رسول الله. ولكن هذه الأمور كلها لا يمكن أن تتحقق لنا بدون فضل الله عز وجل. لا مناص لنا من أن نقوم بجهاد عملي وروحاني لكي نستلزم علينا فضل الله عز وجل. في العشر الأواخر من رمضان نتحدث عن ليلة القدر، ولكننا لن نفوز بليلة القدر حقا إلا إذا صرنا مستعدين لجعل كل قول وفعل لنا موافقا لأحكام الله عز وجل وعملنا بتعاليمه تعالى، ثم جعلناها جزءا لا يتجزأ عن حياتنا. هذه هي العلامة الحقيقية للفوز بليلة القدر. أما أننا رأينا ضوءا أو شيئا آخر وشعرنا بشيء كذا أو نزل المطر أو شممنا رائحة فهي أمور مؤقتة وعابرة فقط. إنما العلامة الحقيقية بالفوز بليلة القدر أن يحدث في قلوبنا انقلاب. لقد رتبت بعض فروع الجماعة برنامج خاصا للدعاء في هذه الأيام، وذلك نظرا لما قلت في مناسبة إننا لو دعونا الله عز وجل 3 أيام مخلصين فيمكن أن يظهر لنا فضل الله الخاص. ولكني أقول إن كان هؤلاء قد خصصوا هذه الأيام 3 للقيام بالدعاء خاصة ليعودوا بعدها إلى عشيتهم السابقة وينسوا المقصود الحقيقي من لا إله إلا الله، فليعلموا أن الله تعالى يرى ما في قلوبنا ويعلم نياتنا ولا يخفى عليه شيء، لذا فلا فائدة من مثل هذا التصرف. فإن كنتم تريدون قضاء هذه الأيام 3 في الأدعية للفوز برضا الله عز وجل حقا، فعليكم أن تقضوها مع عهد منكم بأنكم ستجعلون هذه الأيام 3 جزءا لا يتجزأ من حياتكم، وعندها فسوف يظهر الله تعالى لنا تأييده ونصرته خاصة لدفع أنواع الأذى والعناء الذي يصبه علينا المعارضون. وإذا صرنا لله عز وجل فسوف يكون الله عز وجل وليا لنا وفق وعده. على كل حال لقد قلت عندها أيضا إن كان هذا الانقلاب سيحدث إذا ما أحدث كل فرد من الجماعة بدون استثناء التغيير الطيب في نفسه على هذا النحو. وتذكروا أيضا أنه إذا لم يحدث هذا التغير الطيب لكي يبقى فيكم بعد الأيام 3 أيضا، فيجب أن لا يظن الإخوة الذين رتبوا برنامج الدعاء هذا أن الله تعالى لا يستجيب أدعيتنا معاذ الله وأنه لن يحصل أي انقلاب. كلا، بل إن الله تعالى قد وعد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وجماعته بأنه سيعطيهم الفتوحات والانتصارات عاجلا أو آجلا. أجل، إذا أحدثنا في أنفسنا تغييرات ثورية وأدركنا حقيقة لا إله إلا الله واتخذنا الله وحده معبودنا ومقصودنا ومحبوبنا، وصار الله تعالى أحب إلينا من الدنيا، وصار هدفنا أن نفوز بالله تعالى، أقول إذا فعلنا ذلك فإن هذا الانقلاب يمكن أن يأتي عاجلا أيضا. إن الله غني عن العالمين وتكون وعوده مشروطة بشروط أيضا، لذا فلا بد لنا من أن نعاهد الله عز وجل على إحداث تغييرات طيبة ذات صفة دائمة. لقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن العشر الأواخر من رمضان نجاة من جهنم، كما قال أيضا من قال لا إله إلا الله بصدق القلب حرمت عليه نار جهنم. فكل هذه الأمور تلفت أنظارنا إلى أنه لا بد للإنسان من الأعمال ولا بد له من المداومة عليها أيضا، وكما قال المسيح الموعود عليه السلام أيضا وقد بينته آنفا بالتفصيل إن قول محمد رسول الله
بعد لا إله إلا الله يعني أنه لا بد من العمل أيضا. فللاستفادة من العشر الأواخر حقا وللفوز بليلة القدر فيها لا بد لنا من أن نجعل لا إله إلا الله محمد رسول الله صوتا نابعا من قلوبنا وعقولنا، ثم لا بد من العمل به في كل موقف، كما قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. نسأل الله تعالى التوفيق لأن نعيش وفقا لذلك. عليكم أن تدعوا أيضا في هذه الأيام عن أمن العالم واستقراره عموما، رحم الله البشرية وأنزل عليها الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.